Bonjour à tous, je vous retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo ديال اليوم غتكون هي الاولى في بلايز ديال لا بيولوجي سيلولير. درتها باش هكا نقدر نشرح لكم لي شابيتر كاملين ديال البيولوجي سيلولير. لا فيديو ديال اليوم غادي تكون فيها انتروداكسيون لهاد لو موديول، غادي نشوفوا فيها une définition de la biologie cellulaire, définition de l'être vivant، غنشوفوا les différentes catégories selon le mode d'alimentation، غنتعرفوا على les 5 graines اللي كاينين، غنشوفوا la théorie cellulaire وغنشوفوا ces 3 principes اللي مبازي عليهم، وغنشوفوا les 3 concepts qui découlent de cette théorie. دونك نبداو باش ما نعطلكمش بزاف. لا بيولوجي سيلولير شنو هي؟ لا بيولوجي سيلولير هي واحد لا سيونس اللي كتدرس لينا الخلايا، اللي كتدرس لي سيلول. C'est une science qui étudie les cellules. Il étudie aussi leur organite, يعني العضيات اللي كاينين في وسط الخلية، les processus vitaux qui s'y déroulent، يعني العمليات الحيوية اللي كتم وسط هاد الخلية، ainsi que les mécanismes qui permettent leur survie، يعني les mécanismes اللي كيمكنوا هاد الخلية انها تتبع الحياة ديالها بصفة عادية. من بعد غادي نشوفوا امثله هاد لي ميكانيزم، مثلا لا ريبرودكسيون، لو ميتابوليزم، الانابوليزم اي لو كاتابوليزم اللي بجوج بهم داخلين في لو ميتابوليزم، لوميوستازي، لا نيغونتروبي، لا كومونيكاسيون اي بيان سور لا مور. لا ريبرودكسيون كلشي كيعرفها، هي لونيون ديال غاميت مال و فيميل بور اوبتينير ان زيغوت، سيتادير التقاء الامشاج الذكريه بالامشاج الانثويه باش يحصلوا على بيضه ملقحه اللي هي لا ريبرودكسيون، يعني اللي هي التوالد. لو ميتابوليزم قلنا فيه جوج، الانابوليزم اي لو كاتابوليزم. الانابوليزم هما لي رياكسيون دو سينتيز، يعني لي رياكسيون ديال التركيب، اي حاجه كتركب. باغ اكزومبل لا فوتوسينتيز يعني التركيب الضوئي اللي كيتم خلالها تركيب الماده العضويه، la synthèse de la matière organique. Le catabolisme العكس، ce sont des réactions de dégradation، يعني réaction ديال تحلل، بحال تحلل الجلوكوز، réaction de dégradation de glucose، هذا كاتابوليزم. من بعد لوميوستازي هي واحد لا بروبريتي، واحد الخاصيه ديال الكائنات الحيه اللي كتمكنهم من انهم يحافظوا على الوسط الداخلي ديالهم ستابل. سي اون بروبريتي دي زيتر فيفون ا مانتينير لور ميليو انترن ستابل. لا نيغونتروبي شنو هي؟ كنقولوا بلي واحد لا سيلول طون ا كونسيرفي سا نيغونتروبي، سيتادير شنو؟ سيتادير هاد لا سيلول هادي راه كتحاول تحافظ على واحد لورغانيزاسيون، واحد التنظيم، واحد البنيه، واحد الوظيفه، ان فونكسيونمون غراس على كونسوماسيون دينيرجي فينون دو ليكستيريور. وكيفاش كيتم هادشي؟ يعني انطلاقا من استهلاك الطاقه اللي كتجي من الوسط الخارجي. لا كومونيكاسيون حتى ما بين هاد لي ميكانيزم. لا كومونيكاسيون هي تري كلير، هي التواصل، يعني واحد لا سيلول كتكومونيكي واحد لانفورماسيون لواحد لا سيلول واحده اخرى، بحال مثلا اون سيلول نيرفوز كتعطي انفورماسيون لو موسكل باش يتقلص ولا يرتخي ولا اوفر. لا فان كاينه لا مور اللي هي الموت، اللي كتقدر تكون على جوج ديال الاشكال، يا اما لا بوبتوز يا اما لا نيكروز. لا بوبتوز هي لا مور كي بروغرامي جينيتيكمون، يعني موت طبيعي، مور ناتورال. alors que la nécrose هي واحد لا مور اللي كتكون ريزولتا دون اغريسيون، يعني كيكون عندنا واحد العامل اللي تسبب لينا في هذا الموت، ماشي موت طبيعي. من بعد غادي ندوزو باش نشوفوا التعريف ديال ان اتر فيفون. شنو هو ان اتر فيفون؟ tout simplement un être vivant هو un organisme qui est doté de la vie، واحد الكائن اللي متوفره ليه الحياه، c'est-à-dire كيتزاد، كيكبر، كياكل، كيتوالد وكيموت. il naît, il grandit, se nourrit, se reproduit et puis il meurt. قلنا غادي نشوفوا les différentes catégories ديال les organismes اللي كاينين selon leur mode d'alimentation، où on distingue là les organismes hétérotrophes, autotrophes et saprophytes. شنو كيعني un organisme hétérotrophe؟ un organisme hétérotrophe il ne synthétise pas sa propre matière organique، يعني ما عندوش القدره على انه هو يصايب لا ماتير اورغانيك اللي محتاج ليها، دونك كيحتاج انه يكونسومي واحد لي موليكول اورغانيك من لو ميليو اللي كيكون فيه هو. بحال ليتر هيومان باغ اكزومبل، حنا ما كنقدروش نصايبوا الماده العضويه ديالتنا، دونك كنحتاجوا اننا نتغداو على خضره، فواكه، هذه هكا باش كناخذوا الماده العضويه اللي كنحتاجوا ليها. alors que les organismes autotrophes au contraire هما اللي كيقدروا انهم يصايبوا الماده العضويه اللي محتاجين لها راسهم، بحال مثلا لي بلونط غراس لا فوتوسينتيز اللي هي التركيب الضوئي.
من بعد كيجيو لي زورغانيزم سابروفيت سو سون دي ميكرو اورغانيزم يعني واحد الكائنات صغيورين كي فيف دون لو دون لير دون لو سول اللي كيقدروا يعيشوا في الماء في الهواء في التربه سون ديبوندر دان اوتر فيفون بلا ما كيحتاجوا انهم يعتمدوا على واحد لو فيفون اخر لواحد كائن حي اخر وكيتغداو على لا ماتيير اورغانيك الماده العضويه اون ديكومبوزيسيون يعني مفتته محلله كي ترانسفورم ماتيير مينيرال وهما بداتهم كيحولوها الماده معدنيه مواد معدنيه. من بعد ما تعرفنا على ليتر فيفون و لي 3 كاتيجوري سولون لو مود داليمونطاسيون غنمشيو نشوفوا شنو هما لي 5 غين اللي كاينين. مي افون دابوردي هاد لي 5 غين خصنا نتعرفوا على واحد لي تيرم ضروري. لي تيرم الاولين غادي نشوفوا بروكاريوت اي اوكاريوت. شنو الفرق بيناتهم؟ بروكاريوت هما الكائنات اللي عندهم النواه ماشي حقيقيه يعني لا دي ان ديالهم ما كيكونش مجموع في النواه كيكون ديسبيرسي في لا سيلول الوغ كو لي زوكاريوت لي زوكاريوت هما الكائنات ذوات النواة الحقيقية عندهم ان فغي نوايو. من بعد ما عرفنا الفرق ما بين بروكاريوت و اوكاريوت غادي نعرفوا الفرق ما بين اوني سيلولار و بلوري سيلولار راها باينه. اوني سيلولار ان و سيلول يعني الكائن اللي مكون من خليه وحده. بلوري سيلولار بلوزيور سيلول يعني الكائنات اللي كتكون مكونه من بزاف ديال الخلايا متعدده الخلايا. من بعد غنمشيو نتعرفوا على 5 غين. لو بروميير غين اللي غنشوفو هو لو غين ديال لي مونومير كون فو فوايي ايسي في ليماج. هاد لي مونومير سون دي بروكاريوت يعني شنو قلنا دي بروكاريوت يعني ما عندهمش ان فغي نوايو ما عندهمش نواه حقيقيه. اي سون اوني سيلولار يعني وحدية الخلايا يعني مكونين من خليه وحده. يقدروا يكونوا سواء اوتوتروف ولا هيتيروتروف يا اما كيصايبوا لا ماتيير اورغانيك ديالهم من راسهم ولا كياخذوها من لو ميليو اللي هما عايشين فيه. يقدروا يكونوا موبيل و بيان ايموبيل كيتحركوا اولا فيكس. فيكس بحال اش غتقولوا ليا ما غنعطيكمش مثال ديال مونومير غير باش نشرح لكم لو فيت ديال واحد كائن حي ولكن هو فيكسي بحال لي بلونط مثلا بحال الشجره راها كائن حي ولكن فيكسيا. حتى هاد لي مونومير كيكونوا فيكس يقدروا يكونوا موبيل يقدروا يكونوا ايموبيل. بحالاش دابا غنشوفوا دي زيكزامبل كاينه لا بكتيري اي لا سيانوبكتيري كوم اكزامبل. لا ديفيرونس انتر بكتيري اي سيانوبكتيري اي سامبل. لا سيانوبكتيري عندها لا بوسيبيليتي ديال انها دير لا فوتوسينثيز سيتادير غادي تكون اوتوتروف. Par la suite غندوزو لو دوزيام غين اللي هو لو غين دي بروتيست. هاد لي بروتيست سون دي زوكاريوت يعني ذوات النواه الحقيقيه. اي سون اوني سيلولار مكونين من خليه وحده. حتى هما يقدروا يكونوا سواء اوتوتروف و بيان هيتيروتروف هما موبيل. دي زيكزامبل ديال لي بروتيست بحال لي زالغ اوني سيلولار ماشي بلوري سيلولار اوني سيلولار ولا باراميسي quand vous voyez sur les images ici. هاد لي بروتيست ils ne présentent jamais de véritables organes ما كيكونوش عندهم واحد الاعضاء اللي هما حقيقيه 100% ما كيكونوش عندهم اعضاء حقيقيه. من بعد غادي نمشيو ندوزو نشوفوا 3 ديال لي غين اللي بقاو لينا وهاد لي 3 غين اللي بقاو كلهم سو سون دي زوكاريوت بلوري سيلولار عندهم نواه حقيقيه ومكونين من بزاف ديال الخلايا متعددو الخلايا. كاين لو غين فيجيتال لو غين دي شامبينيون اي لو غين انيمال. لو غين فيجيتال كلشي كيعرفوا النباتات اي سون اوتوتروف كيديروا لا فوتوسينثيز كيديروا التركيب الضوئي. اي سون ايموبيل فيكسين الشجره ما كتتحركش بيان سور ما كتمشاش. Ils ne sont pas ils sont sensibles aux agents externes. Le rein végétal les végétaux كيتاثروا بالعوامل الخارجيه بحال الرياح الحراره الى غير ذلك. غندوزو لو غين دي شامبينيون. لو غين دي شامبينيون سون سابروفيت وشرحنا شنو هي سابروفيت ملي هضرنا على لي ديفيرونت كاتيجوري ديتر فيفون selon leur mode d'alimentation. ils sont immobiles les champignons كلشي كيعرفوهم راه كناكلوهم. كاينين دوطخ تيف اللي ما كيتكالوش ولكن المهم راه شكل غير ميم زعما نفس لي كاركتيرستيك. هما ils ne sont pas sensibles aux agents externes بالعكس le rein végétal ils sont résistants. لو غين انيمال اللي بقى لنا هو لو غين الثالث لو غين انيمال اللي حنا بداتنا كنتسميو ليه. كيكونوا هيتيروتروف بيان سور فحالنا ما كنقدروش نصايبوا الماده العضويه ديالنا هادشي علاش كنلجؤوا لاننا كناكلوا خضره فواكه باش كنزودوا بالمواد العضويه اللي كيحتاجوها. اوني موبيل كنتحركوا اوني با فيكس. سنسيبل aux agents externes كنتاثروا بالعوامل الخارجيه.
من بعد ما هضرنا على لي 5 غان غادي ندوزو دابا باش نهضروا على لا تيوري سيلولار ونشوفوا شنو هي هاد لا تيوري سيلولار. هاد لا تيوري سيلولار جات بوركوا بور ديتيرميني اي كاركتيريزي ليتر فيفون، جات باش تعرف وباش تميز الكائن الحي. هاد لا تيوري سيلولار مبازيه على ثلاثه ديال لي برينسيپ، ثلاثه ديال المبادئ. اول برينسيپ شنو كيقول بلي تو ايتر فيفون اي كونستيتوي دو سيلول او موان اون، اي كائن حي كاين في الوجود الا راه مكون من خلايا، على الاقل خليه واحده، فحال لي زوني سيلولار اللي هضرنا عليهم بحال لي مونومير و لي بروتيست. لو برينسيپ الثاني شنو كيقول لا سيلول اي لونيتي دو باز دو فيفون، خليه هي الوحده البنيويه، الوحده التركيبيه، الوحده الوظيفيه ديال الكائن الحي، هي الوحده الاساسيه ديال الكائن الحي. لو برينسيپ الثالث شنو كيقول توت سيلول بروفين دون اوتر سيلول، بيان سور اي خليه كتجينا من خليه اخرى par des divisions bien sûr، خليه كتقسم على جوج، كتسنى جوج الخلايا، دوك جوج كيتقسموا كيعطيونا 4 الخلايا وحنا ماشيين. وغادي نشوفوا دابا لي 3 كونسيبت كي ديكول دو سيت تيوري، نهضروا على واحد 3 ديال لي كونسيبت اللي كيجيونا من هذا التيوري هذه. غنشوفوا اول كونسيبت شنو هو لونيتي دو فيفون، الوحده ديال الكائن الحي. شنو كيقول هذا الكونسيبت هذا؟ لي سيلول دو توت اتر فيفون سون سومبلابل لي زون بارابور اوز اوتر، يعني الخلايا ديال جميع الكائنات الحيه كيتشابهوا وحده بالنسبه للاخرى. تقدر تكون لاطاي ديالها مختلفه، لا فورم الشكل والحجم ديالها، الوظيفه، يعني هذه عندها وظيفه كدير هذه الحاجه وهذه عندها وظيفه اخرى كدير هذه الحاجه، يقدر يتغير، ولكن دائما كيبقى عندنا كيبقاو كيتشابهوا، يعني كاملين مكونين من اون ممبران، ان سيتوبلازم اي لا ان، من الغلاف سيتوبلازم ولا دي ان اللي كلشي كيعرفوا. لو كونسيبت الثاني اللي هو لوميوستازي، شنو كيقول بلي لي سيلول الخلايا ما يقدروش يعيشوا الا ما كانش لو ميليو اللي هما كاينين فيه قار، الا ما كانوش فواحد لو ميليو اللي كيبقى ستابل، سيتادير فيه واحد لي فالور ديال لا تمبيراتور كي سون يونيفورم، ما كتبقاش لا تمبيراتور غير كتبدل فالور دو طونسيون اوسي و لا سيركولاسيون سانغين اوسي. يعني خاص يكون واحد الوسط اللي هو قار، اللي ماشي فيه بزاف ديال التغيرات، لحقاش الخليه ما كتقدرش تعايش مع هاد التغيرات. تقدر il peut tolérer un très peu de changement mais pas beaucoup. Le troisième concept غير خلينا نعرفوا واش كاينين دي ليميت entre la vie et la mort. Tout d'abord غادي نبداو une première question, qu'est-ce qu'une cellule vivante؟ شنو هي واحد الخليه حيه؟ واحد الخليه حيه هي اصغر organisation structurée de la vie. يعني الخليه هي واحد الوحده، واحد اصغر وحده بنيويه ديال الحياه هي الخليه. و غادي نعرفوا منها شنو هي الحياه. قلنا هي اصغر وحده حيويه بنيويه ديال الحياه. دونك شنو هي هذه الحياه هي واحد المجموعه ديال الظواهر، واحد لونسومبل ديال لي فينومين بحال لا كرواسونس، لا ريبرودكسيون، لو ميتابوليزم، هي اوسي لي ميكانيزم اللي هضرنا عليهم من قبل كو بريزونت تو لي اورغانيزم من لا نيسانس ديالهم حتى لا مور. يعني الحياه هي واحد المجموعه ديال الظواهر اللي كيتميز بهم واحد الكائن من الولاده ديالو حتى الموت ديالو. دونك دابا ملي عرفنا شنو هي الخليه وشنو هي الحياه، فوقاش نقدروا نقولوا بلي ان واحد الكائن بلوريسيلولار راه توفى، واحد الكائن راه مات. فوقاش الكائن كيموت؟ ملي لي سيلول ديالو ما كيقدروش يجددوا الوظيفه ديالهم، ما كيقدروش يتجددوا، ما كيقدروش يتابعوا القيام بالوظيفه ديالهم. يعني لي سيلول ديالو كيعياو، يعني لانديفيدو il ne peut pas maintenir son métabolisme لحقاش لونسومبل ديال لي سيلول ديالو n'ont pas pu se rénover suffisamment au fil du temps. لا كنقولوا بلي راه هاد ليتر فيفون راه مات، الخلايا ديالو مابقاوش كيتجدوا، مابقاوش قادرين يقوموا بالوظيفه ديالهم، وبالتالي راه كيموتوا، وبالتالي الكائن كيموت. حيت الخليه بما ان الخليه هي الوحده البنيويه ديال الحياه، اون فوا غادي تموت الخليه حتى الكائن الحي غادي يموت. كانت هذه اون بيتيت انتروداكسيون، جي اسيي باش ما نطولش عليكم بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في لا فيديو جايه وغادي نبداو لو شابيتر الاول اللي لو تيتر ديالو هو لا سيلول اي اون فا ديتايي لا سيلول اللي هي الخليه، لا فاموز سيلول. دونك او ريفوار حتى لا فيديو جايه ان شاء الله.